شغل. لا بصح. ما تنساش. اه واه. كل واحد يجي صالحه ايوه. غادي نضل نشوف قايد انت. طيب، دفتر المراسلة. طيب، شيخ، من بعد ماشي وقتها، من بعد ماشي وقتها. شيخ واحد. غير انت convoquer les parents. انا دائما انت دائما. انا الخميس يكون عندي. طيب صح. عندي نفس البرامج. سلام الشيخ. عليكم السلام ورحمة الله. واش غير الخير وهذا ال retard؟ شيخ والله ما نضت بكري. كيش هذه ما نضتش بكري هذه؟ تأملنا شيخ، والله انا نمس راسي تزوجت ودرت واحد العرس كبير، ما تأمنش. وانت؟ شيخ والله اذا كان عرضني العرس تاع هاشم. يا الله يسخر، ندخلوا ندخلوا. تقول لك ما تدخلوا نتوما. والله والله عليك. Bon، دروك نبديو اسئلة عامة ونشوفوا كيفاش راك. نبديو معاك الخايب. Bon، نبدي معاك بال physique. الاجسام تمتد بالحرارة وتتقلص بالبروده. اعطيني مثال ولا دليل على هذا الشيء هذا. الشيخ، عطلة تاع الصيف تكون سخانة 3 شهور، عطلة تاع المشتى 15 يوم يكون البرد. تمام بالله عليك. دروك نبديو مع التلميذ تاع ياسين. الا شرات مواك يا روبا 500 يا وصال ب 100، النتيجة واش تعطينا؟ الشيخ باينة بلي بغيت نلقى. اواه، راك تمسخرتها ولا واش؟ صح. غادي دروك نسقسيك سؤال اخر. الا باك شرا فيسا 300 ياك وشراها بالقسط، تقسيط، كل مرة يدفع لها، شحال خصه يدفع كل شهر؟ الشيخ تنوضني. اواه، غلط، باينة باللي ما تعرف والو في ال maths. الشيخ انت ما تعرف والو على با. بصح علاش، شحال يعطيك تا في العيد الصغير؟ 100,000 الشيخ. يا وراني تما فيك سيدي، وفي العيد الكبير شحال مثلك؟ الشيخ اديها عليه. مليح. هذا ما بقى. هذا ما لابس به والو الشيخ، اقسم بالله الشيخ لا يكون. قلت لك على portable. اي تكون في الساعة الشيخ. على portable. الشيخ لو كان نقول لك حاجة ما تقوليش. شنو هي هاد الحاجة؟ عندي انا خويا، انا حافظ خالد العالم complet. Complet؟ Complet. صح. اه والله. هي صح. سماني داير صوالح. الهند تعرفها؟ واش؟ وين جات؟ اي شو سبحان الله، والله الا الشيخ اللي من جهة اللي حفظها خويا. يا اللي انا حفظتها من جهة وهو حفظها من جهة، فاهم؟ خمم زيد خير. الشيخ بصح حنا ما درناش هكا في l'école. كنت ما تفهمني صاحبي، كل اللي يعرف هاد الصوالح انا غير، واللي بغى يفهم يجي يدير l'école، رانا غير هنا باطل، تقريبا باطل. Bon، نبداو نختزلو 3 هنا مع 3، يا شحال يبقى لنا؟ بقى لنا زوج. واحد بزاف، واحد في زوج. صح دوك. اي وش هاد الهضرة هذا؟ طلع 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 من هاد العملية وما تعرفهاش تفاهم عليها. العملية طلع لهاد العملية وكي ما تعرفيش تفاهم عليها. تعرف ولا ما تعرف؟ روح لي بلاصتك، كنت صوالحك برا عليا، كنت صوالحك برا عليا. الشيخ الشيخ، شحال هذه وحده تخرجها الشيخ؟ يا درك القهوة شكون يخلصها؟ يبان لي انت تخلصها الشيخ يا. ريح. خرجتك صادي سقسي، عطيني الحيوان باطل. شي فكرون. لا لا، فكروا فكروا الناس عارفه وخدا اخر. فكرون واحد اخر الشيخ. تمسخر بيا؟ كيفاش انا تمسخر بك الشيخ؟ كيفاش قلت لك فكرون واحد اخر الشيخ. الصاير يا حموني، اريح والله يا حموني، الصاير والله يا العشية. صح. اي انا اخذ العاص، ماكش فيا بلاصتي، درني بلاصتي. صاير ما درت والو. درني بلاصتي. صاير راني ماشي الشيخ. كان نزيد راكن. انت اللي كبير وانت تهدر وقعود وما قعودش. واه الشيخ، واه واه. غادي نسقسيك يا شكون اصغر علوم؟ والله ما انا الشيخ، والله ما انا الشيخ، والله ما انا الشيخ، قسما بالله ما انا. ريح شوية. لا لا لا. انتم بشوية بشوية، واش كاين؟ واش كاين؟ انا قلنا نعرف نهضر l'anglais هذا الشيخ. بصح؟ واه الشيخ، نعرف نهضر l'anglais هنايا، مثلا وراح نوريك. محمد بون وكيف رتب دروك يجي عندك ب l'anglais. سهل الشيخ، come here. نيشان، دروك يا كيف تقول له عاود روح ب l'anglais؟ سهلة. كمل، تمسخر بيا ولا ولا لي بلاصتك؟ شيخ، مش من حاضر؟ Yes we can. كيفاش هذه you can مالك الشيخ؟ انا خير you can واو. شو قلت؟ وش قلت؟ طير عليا، خرج عليا، خرج عليا، خرج عليا، تعرض عليا، خرج déjà. اروح اروح اروح، قول الحي ثاني، قول الحي، قول الحي. الضمن تاع الدراسة، وكما تعرفوا تحررت الجزائر بفضل المجاهدين تاعنا وبفضل اللي ضحاو باش تعيشوا نتوما في امان واستقرار، وكانوا ما شافوا كاع العائلات تاعهم، وذلك تم في سنة 1960 كما نعرفوا كاع. الشيخ، ماشي في 1960، 1962. أبالي كيف انت وجيت توريني صالحي ولا واش؟ أبالي في 1900، غادي نشوف شكون راه مركز معاك. انت قالك تبان لي تعرف التاريخ ومش عارف وقتاش زاد المتنبي؟ ما نقول لك بين الصفحة 92 93. يا ودي عطيني التاريخ، la date، عطيني la date. الشيخ، سنة 1915. لا صح، لا ولد طلع صاحبنا الصفور. هاي هاي هاي. ايوا ايوا، احترام. زاد الصفور، زاد الصفور. طيب قلنا شوية احترام. ياسين مع اليومي. دخلوا دروك لدرس جديد في مادة التربية الإسلامية، والدرس تاعنا هذا خلق شبه الإسلام، وكاع تعرفوه وكاع تتصفوا به هذا الخلق، والرسول صلى الله عليه وسلم اتصف به، وهذا الخلق يبدا بحرف الصاد، وغادي نعاونكم باش تلقاوه. واحد كان مقلق، جا عنده واحد السيد صاحبه، شحال هو يديرونجي فيه ويقلق فيه، بصح هذاك اللي كان مقلق ما ديرونجا ما تنادى ما والو. واش يتسمى هذا الانسان؟ باينة بلي صاحبه. انت واحد راح المخبز يشري الخبز، لا شحال كتمعمر غاشي الخبز، شحال هو يسنى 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 يسنى، كي جا يلا داروا له ما بقاش الخبز، كيما جا رايح وقال لهم الله يعاون. واش يتسمى هذا الانسان؟ انت واش يتسمى هذا الانسان؟ صبحي. تمسخروا فيا انتوما، لا ماشي تاع قرايه، والله انتوما ما تعرفوا، ما تعرفوش هاد الدرس هذا ساعة ما تعرفوش. السلام عليكم. قيم مفتش قيم. السلام عليكم. جولوش الشيخ، انا قاعد برا قاعد نسمع في الفوضى، اش يدير بك الزبالة في الشوق هنايا؟ الشيخ راني قلت له عندنا درس التربية الاسلامية، يا قلت لهم هذا خلق يبدي بالصوت، واتصل به الرسول صلى الله عليه وسلم ونص عليه الاسلام، حتى واحد ما يفهم، نعاونهم حتى واحد ما يفهم. الشيخ بلوني ما قديت لهمش. من الناحية البيداغوجيه ما يليقش تعامل التلاميذ بهذه الطريقة، لان خصك تعاملهم مليح بالتي هي احسن في الموضوع. و déjà واش هو الموضوع تاع اليوم؟ الشيخ درس اليوم الصبر، باهي يبدي بالصبر، قلت لهم شحال وانا فاهم فيه. غير بلاتي هي احسن ومشي لهم الفكرة تاع الدرس. كيفاش هذه الشيخ بلاتي هي احسن؟ ها ولدي، عرفني الشبر. الشبر ياك. السكوت والانتظار. انت شنو هو الشبر؟ الشيخ هو الراحة والهدوء. شتا الشيخ الشبر كدايك ماني شابر تشبر، كان نجي ولا انا نجيكم زيادة. دوك لا تاعك تشوفها من بعد كدايك. شوف دروك غادي نسقسيكم كاس واللي جاوب عليها نزيدها. من هو؟ هو مكتشف جاذبية. الشيخ مشي المرحاض. روح روح تركني. روح. الشيخ نيوتن. جيد، عندك سؤال؟ صحيح الشيخ. ايا ايا كل واحد يتخدموا القوي يصم لي ضوض وشوفوا كش واحد عنده موهبة او ما فيكم واحد عنده موهبة تاع لوطو هذه. ما شاء الله. لا لا لوطو لا لوطو لا علاقة. واش شعير تاع جدي الله يرحمه. او ما فيك شوية ضوء. الله يحفظك. هذه قالوا شي لوطو. شوف كبر كبر قد تكبر قد تكبر. لوطو هذه. هذه مع الوالدة. باركي. ايوا القاضي تاعنا. اين هي سيارتك؟ ايوا والله على الشيخ دروك رسمتها هنايا خمشة هذه جرايه. مسخر. هذه مشات اصاحبي. كاع. هاي جرايه. والله ما خدينا لكم. ما غيتناش. يا ماشي تاع قرايه، جايبين قرايه لا زعقوا. راكم جايبين القراية هنا زاقه وبليزير، راكم تجيو هنا تقصروا وتلعبوا، ما على بالكمش باللي مالكم راهم باعتينكم هنا باش تتعلموا وتنفعوهم كي تكبروا. كل واحد راه يجي هنا يحمي بلاصة ويجي خارج يزعق، ما يخلي صحابه يستافدوا، ما هو يستافد ما يخلي صحابه يستافدوا. هو جا واحد ما لا استعاش.